السلام عليكم، مرحبا بكم معنا مره اخرى في كويزين خديجه النحاسي. نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الدواء ديال البرد اللي مزيان للكحبه، للدراري الصغار الكبار. الا كتعكم كحبه وليدات تيتخنقوا في الليل، صراحه احسن من السيرو لانه مفيد جدا. وهاد الوصفه هذه راه الناس مجربينها، والناس اللي مجربينها راه يكتبوها لي في الكومنتير انها رائعه. وانا تنجربها منذ دابا شي 12 عام 13 عام وانا تنديرها للدراري، تنديرها لهم. ودائما فما تيجي هاد وقيته البرد تنعطيهم منها. الصراحه تتهنيك من كثره الدوايات ومن كثره الانتيبيوتيك داكشي. المهم هذه تكون احسن وطبيعيه وزوينه للبرد، الصدر، ديك الكحبه العامره الخاويه، اي حاجه. نتمنى الشفاء لجميع الناس. اليوم دابا ان شاء الله غنبدا معكم ما فيهاش كثره المقادير وشي حاجه سهله. فقط زيت العود. انا عندي زيت العود جديده. المهم زيت العود تبقى على حساب الاختيار ديالك والكميه. عندنا واحد جوج فصوص ديال الثوم، واحد جوج مقشورهم وجوج محيدين لهم مقشور، وعندنا شويه الزعتر، هذا راه الزعتر او زعتره، والخزامه. الخزامه انا ما عنديش لان ملي قلبتها لقيتها بردات ميمكنش ليا نديرها. الخزامه ملي غنجيبها جديده راني غنزيدها في هاد الدواء هذا. المهم ضروري شويه الخزامه، شويه الزعتر والثومه وزيت العود. هادو هما المقادير ديالنا ساهلين. تنشدو الزعتر ها هو طبيعه الحال نقي، تنشدو قرعه خاويه ديال الدجاج تنخويوها فيها. كميه قلت لكم تتبقى على حسب الاختيار. الا كان الناس بزاف في الدار يديروا كميه كبيره، هذه انا تتبقى لي تدير لي العام. تنديرها هاد جوج تويمات هكا، ولا بغيت نقسمهم حتى هما هكا على جوج ونديرهم هنايا ان شاء الله صافي. ونزيد عليهم شويه زيت العود. انا درت هاد الكميه الصراحه حيت ما عنديش زيت العود، شويه عندها شويه، ما نبغيش نخسرو كله يعني القدير. درت منه هادي وغندير منه واحد الدواء اخر دابا نجربو معاكم دابا ان شاء الله نحطو لكم. هانتوما تتشوفوا صافي. حنا كملنا. هذا هو الدواء ديالنا ديال البرد، ساهل ماهل ومفيد وصحي ورائع. غنسدو الدجاجه قرعه مزيان صافي. غنديوها نجيبوها هكا وغنديرو في واحد البلاصه ما يكونش فيها الضوء، بلاكار ولا الثلاجه. انا الصراحه نديرها في الثلاجه تتبقى دي ليا. هانتوما ها هي هذه يلا سالت لي شتوها. هذه كاين عاوتاني انا مصاوبه واحده اخرى. ها هي هذه حيت ما نجبتش انا الشريحه معايا. هذه فيها الشريحه حتى هي الثومه والزيت العود. المهم اللي تيبقى يتبدل هو هذه فيها الزعتر والخزامه والزيت العود، وهذه تنزيدوا فيها الثومه تنبخروها. ها هي هانتوما تشوفوا الثومه. هذا راه مصايبه انا شحال هذه تعسلا هادشي. هذا راه الشريحه مبخرتها ودرتها في القرعه كيف تشوفوا، ودرت معها الثومه. هانتوما تشوفوا الثومه حتى هي راه تعسلات. هذا راه كنت مصاوبها واحد المده، وشويه الزعتر حتى هي صافي، وزيت العود. دابا انا ان شاء الله عاوتاني غنزيد على هذه واحد شويه، واحد الكميه صافي. ونسدو عليها حتى هي وغنرجع على ديك الشريحه ديالها. ها هي هاد الشريحه راه تعطيوها للوليدات في الصباح على الريق. عطيهم شريحه من هذه بالحق تكون مرقده بحال هكا مبخره، وديرها في هذا في القرعه ديالها ومبخره. المهم هادو كانوا جوج ديال الادويه ديال العرب كيف تقولوا، ديال الادويه بالتداوي بالاعشاب كيف تقولوا. المهم زوينين، انا مجرباهم الصراحه، وبغيت نقاسم معكم هاد المعلومه هذه او هاد الدواء هذا باش حتى الناس الصراحه غير اجر اكثر من كل شي حاجه اخرى. يعني ان شاء الله نترحم لك على الوالدين احسن. وشكرا، نتمنى تجربوهم وديروهم في ديوركم ما يخطاوكمش. وبالنسبه لهاد القرعه ديال فيها زيت العود والثومه والخزامه راه تنديرها حتى للشعر، يعني صالحه حتى للشعر. ملي تبغي دير الحمام ديالك تدهني بها، تاخدي منها ولا تصاوبي وحده اخرى وتخليها على حسب الشعر ديالك. نتمنى يكون هذا الفيديو يفيدكم ان شاء الله ويوصل للناس اللي مساكن مرض. الله يجيب الشفاء للجميع. وشكرا على المشاهده، والى اللقاء ان شاء الله.